زلت مسرور يا قلبي بذكر سلام أهلي ومن مثل أهلي في سلاف والخلاف سادات قلبي بهم دايم وهو في شغاف إذا ذكرت صفات القاف دمعي ذراف أوصافهم تاعجز الوصف جز الوصف إذا قد وصاف كم عبد منهم له سري الخفي كشاف حوى جميع الفضائل والحلاء والظراف يهلي لكم قادر عند الله عالي الشرف ومن دخل فيه حماكم لا يخاف لا يخاف لا يخاف ومن تعلق بكم أدرك جميع التحاف مني عليكم سلام آلاف ما بالقراف وقفت بعتابكم وانتم غنى من وقاف ولي إليكم نسب عرفوا من قد عرف جدي محمد وعلاد وانتم بعدا جدي خلاف جدي محمد وانتم بعد جدي خلاف فيكم ورثات صاحت صاف يا خير صاف حطوا نذركم على من بالذنوب اعتراف لا تهملوني وشلوا من قدا النكاف مدوا إلى الله يهلي في حوائجك فاني لكم منتصب الأصل ما هو سلاف يا خير وليد بأولادي وأهله رأف فاعطف علينا فنك من قد عطاف لك بحر حالي وكم من عبد منه اغتراف صلاه تنشاك يا حائز خصال الشرف ولك وصحبك ومن بالحب فيك تصاف عسى معكم ولا نخلف كما من خلاف صلوا على الحبيب اللهم صل وسلم عليه نوينا.